السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا الموضوع اليوم يخص السعال الديكي اللي نسموه نحن عندنا هون محليا أو باللهجة الحسانية. هذا السعال الديكي نسميه تعوى. طبعا له سابق نديروا إجراءات ولا شيء من النوع. لازم نعرف شوي نعرج على تعوى أو السعال الديكي، وندير في البداية نبدأ بمعلومات، يعني شكل تعريف ومعلومات. هذا المرض يصيب الجهاز التنفسي، يعني الرئتين. تسببه بكتيريا تسمى بورديتيلا بيرتوسيس جرام نيجاتيف. مرض إجباري التبليغ، خطير خصوصا عند الأطفال، وتضاعف خطورته عند الرضيع الأقل من 6 أشهر. هذا المرض أيضا يلاحظ حسب منظمة الصحة العالمية أنه في ارتفاع منذ 20 سنة نظرا لخلل المناعة المكتسبة عند الفئة البالغة وفئة المراهقين. الفئة البالغة يعني الناس البالغين، احنا عندنا الكبار هذو، يعني البالغين وفئة المراهقين هي المعرضة للإصابة بهذا المرض من جهة، والمسؤولة عن نقل هذا المرض إلى الرضيع والأطفال من جهة أخرى. يمكن حماية الفئة الهشة انطلاقا من مناعة القطيع. الفئة الهشة معروف عنها هذه الأطفال اللي يتعرضوا للخطر. نعرج بعد ذلك شوي عن دور الطبيب في كلمات. أولا دورنا كأطباء عنا نبلغوا في البداية، نبلغوا عن المرض لما يكون أنه يعني ممكن، يعني حالات ممكنة عن نشوفها ممكنة معناها عنها عندها أعراض تشابه أعراض هذا المرض. نقدم نبلغوا عن حالات محتملة لهذا المرض لما تتوفر عندنا الأعراض اللي تشابه أعراض مرض التعوى هذه. ومنين خصوصا نزروا عن خالق احتكاك بحالة أخرى مشابهة جاية من البر، والله نبلغوا عن الحالات المؤكدة منين عودة نعزلنا عن طريق التحاليل، عزلنا البكتيريا اللي هي بورديتيلا هذه بيرتيسيس، والله إظهار الحمض النووي لهذه البكتيريا، والله إظهار المضادات الجسمية الموجهة ضد البكتيريا. دور الطبيب يتمثل في علاج الحالات المرضى والحالات المحتكة بالمريض. وهناك أيضا العلاج الوقائي اللي تتخصص به الوقاية. مراحل هذا المرض يعني بخلاصة خارج إصابة العلاج من بداية إصابته واحتكاكه بالمريض إلى أسبوعين تجي إصابة هذه بدون أعراض. المرحلة الثانية وهي المرحلة اللي يتم فيها العدوى، وهذه تظهر فيها أعراض. أولا سعال بسيط ولا خفيف. هذا السعال ما هو كيف أي سعال، هو إخراج الهواء من الرئتين، يعني عنه في اتجاه واحد، كحة في اتجاه واحد، وتتبع بشهيق كورناج، شهيق كيف حد مثلا خرج اللي فيه من الهواء وبدأ يرد نفس، يرد هذا الداخل. كيف نفس الشيء منين الديك مثلا، الديك يصيح، يعني في نهاية صياحه لتسمع ذاك الصوت اللي يدخل عن طريق شهقة فم على كيف شيء لسان يدخلها. هذا هو السعال الديكي. طبعا فيهم ملي تقيؤ، يعني القذاف بعد السعال. طريقة انتقال العدوى تشابه تماما الأمراض المعدية التنفسية، كيف مثلا كورونا، كيف البحابرون، كيف السل الراوي. هذه والملكة نقولها لهذا العلاج دائما اللي يحمل الميكروب ولا يحمل البكتيريا هو الإنسان، ما يحملوش غير الإنسان. خصوصا عندنا ضرك المراهق والبالغ هم اللي يحملوها. التشخيص تعود خارج المواصفات السريرية ولا المواصفات الوبائية اللي هي جاية من برا وكذاش، وفهم المواصفات المخبرية اللي تكلمت لكم عنها. عوامل الإصابة
طبعا ما هي مرتبطة بعمر، كل أعمار تصاب، ما هي مرتبطة بفصل، كل الفصول تقد يعني يصاب فيها هذا المرض، يعني يظهر فيها. والمناعة، وهو المهم، المناعة يا جماعة راهي تنتهي من 5 إلى 10 سنوات بعد آخر جرعة من التلقيح، ومن 5 إلى 15 سنة بعد نهاية المرض، بعد إصابة الرجاج بهذا المرض راهي المناعة تنتهي بعد 15 سنة من تاريخ الإصابة. الفئات المعرضة وهو المهمة مهمة للخطر: 1 الرضيع، وأخص الرضيع الأقل من 6 أشهر ولم يأخذ 3 جرعات من التلقيح. خارج مولد الرضيع الأكبر من هذه 3 أشهر ولكن لم يعني يأخذ أكثر من 4 جرعات. والخطر الشديد يعني يخص الفئة الأقل من 6 أشهر، لأنها ما هي ملقحة تلقيح جيد، وخصوصا أخطر من ذاك الفئة اللي أقل من 3 أشهر. طبعا فمملي من ضمن هذه الفئة والله البوبيلاسيون هذه اللي معرضة للخطر: الأمراض المزمنة، أمراض القلب وأمراض التنفسية، ضعاف المناعة تعرفوهم، الناس ضعيفة مناعتها. والمرأة الحامل خلال الأشهر الأولى وخلال نهاية الحمل. طبعا ياسر الناس يقولش ليه نعزل المريض اللي تحت تأثير العلاج، اللي يقبض علاج، هذا نعزله 5 أيام، واللي بدون علاج لازم يعرف عنه، خاص يفوت 21 يوم معزول عن الناس وإلا يعديها. طبعا هون اللي نتكلم شوي عن العلاج والوقاية. علاج المصاب لازم نعالجه مولي الناس اللي احتكت معاه، ومزات كيف قلت لكم راهي خارجه فتره من العدوى الى ظهور الاعراض في 2 أسبوعين. هذاك مهم عني نداوي الناس، يعني ساب يظهروا الاعراض نداويها حتى هي كيف المصاب ياك نحمي الناس منها. خارج مولي التلقيح. وهون في الأخير نعرج على الخلاصة، وهي أهم شيء، ونقول إن ظهور هذه الأمراض المعدية وهي إجبارية التبليغ معناها راهي موجودة عندنا في التلقيح اللي يعدل تلقيح الأطفال، وظهور هذا واحدة تلو الأخرى. إلى حد الآن على الأقل 4 أمراض منها ظهرت من بداية 2024 إلى حد الساعة. هي تعتبر ظهور هذه الأمراض سابقة تستدعي منا جميعا الكثير من الحيطة والحذر، وطبعا طرح الأسئلة: لماذا هذه الأمراض؟ وأمام هذا أحيطكم علما بأن مرض السعال الديكي الذي تكلمت عنه في بداية هذا الموضوع قد انتشر انتشارا واسعا، خصوصا بولاية سمارة، وبداية من دائرتي حوزة والفرسية. وبالمناسبة فإني بلغت بهذا المرض الوزارة الوصية يوم 30 شهر ماي 2024. هذا التبليغ لماذا؟ كوني أولا طبيب، هذا من جهة، وأمين عام الاتحاد الأطباء الصحراويين من جهة أخرى. ونظرا للوضعية الوبائية الحالية فإني أؤكد على ما يلي: 1 تجنب الحركة والزيارات الغير ضرورية، وأخص بالذكر فئتي المراهقين والبالغين، لأنهم الملكة التي تحمل المرض والمعرضة للإصابة والناقلة للمرض إلى الفئة الهشة اللي هي فئة الرضع والأطفال. 2 إذا كنت مصاب بأي سؤال في هذا الظرف ولديك زيارة ضرورية أو تجمع ضروري فارتدي كمامتك من أجل حماية الآخرين. إذا كنت سليما ولديك زيارة أو تجمع ضروري فارتدي كمامتك. إذا كنت مصاب بسعال أعزل نفسك عن الآخرين وقم بزيارة الطبيب لغرض العلاج، دون أن تنسى عن ارتداء الكمامة، هي حماية للآخر. الأطفال الأقل
من 3 أشهر يجب زيارة الطبيب في بداية الإصابة. وهناك أخيرا معلومة نعطيها لكم بأن هذا المرض، تصور مريض واحد يدخل تجمع، والله كان يعني في زيارة فيها ياسر من الناس، أراه يقد يعدي 15 شخص سليم. هذا من يعود ما هو مرتدي كمانة، والناس الثانية مولي ما يحامي أنفسها. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الدكتور هيدد.